بسم الله الرحمن الرحيم. باسم عميد الكلية سوف أشرح عن طريق هذا الفيديو طريقة تسجيل المقالات المعنية بالديون. بطبيعة الحال هذا ما يخص الطلبة المسجلين في السنة الثانية جامعة المعيدين، السنة الثالثة جامعة الاقتصادات، والذين عليهم ديون في السنة الأولى جامعة مشتركة. إذا ارتأينا أن نستعمل تقنية الويب هذا، وذلك لما توفره من إيجابيات كثيرة ولتقريب الطالب من الإدارة. معناه ما تكونش المسافة أو بعد الطالب عن الإدارة كعائق له، أو ربما ما كانش فراغ في الوقت فيما يخص الطلبة. دونك هذا ما يكونش إن شاء الله عائق للطالب من أجل أنه يأخذ الحق تاعه. إذا الطريقة اللي غنتبعها هي طريقة بسيطة. إذا ترتكز أساسا على استعمال الموقع الإلكتروني للجميع اللي هو www.inif-mascara.dz. هذا إلا دخلنا في موقع الجامعة، انطلاقا من موقع الجامعة نقدر نختاروا الموقع الخاص بالكلية، أو مباشرة نمروا للموقع الإلكتروني للكلية اللي هو نفسه الموقع الإلكتروني للجامعة www.inif-mascara.dz، نضيفوا /FSECG Faculté des Sciences Économiques Commerciales et Gestion. هذا يدينا مباشرة إلى الصفحة الرئيسية للكلية تاعنا. إذا نروحو مباشرة. إلا كان درنا هذا الموقع الخاص بالجامعة، دونك هنايا كل طالب يقدر يطالع على كل ما هو جديد بالنسبة مثلا لي بورس بالنسبة للطلبة، البروجي اكسيتيرا. الويب تيفي اللي الجامعة دارت إن شان يوتيوب اللي تعرض فيها إن شاء الله كل الفيديوهات اللي تتعلق بالدورات العلمية. مثلا كاين معلومات قيمة في السيت، دونك نطلب من الطلبة. بون حنا الهدف تاعنا ماشي ليس بتصفح موقع الجامعة. هنايا من هذا الصفحة هذه نختار مباشرة الصفحة الخاصة بالكلية الاقتصادية والتجارة وعلوم التسيير. نقدر نختارها من هنا، أو نختارها l'utilité latérale faculté des sciences économiques، أو كما قلت لكم مباشرة نختار مباشرة الموقع المباشر اللي هو إدارة FSECG. فقط نضيفو فقط هذا فقط. دونك هذا غادي يدينا الموقع الخاص بالكلية. كذلك الموقع الخاص بالكلية هنايا نقدر اون بو اكسيدي باغ اكزومبل لهاد لي ديفيرون ديبارتمون، سيونس ايكونوميك، سيونس جيستيون، سيونس كوميرسيال ولا ترون كومان. شوفوا لي غاديسيون، كاين معلومات قيمة اللي تقدروا تصفحوها في هذا الموقع. حنا اللي يهمنا في هذا الفيديو هو الديبارتمون دي ترون كومان. Donc quand je clique sur ce lien, donc voilà ها هو le lien تاع الصفحة الخاصة بالجامع المشترك. بطبيعة الحال الصفحة هذه سوف تتغير في الأيام المقبلة إن شاء الله، إلا أنه هنا يهمنا هاد لابيل appel aux étudiants en dette semestre 2. donc inscrivez-vous ici. donc هذا هو الرابط اللي غادي يدينا الفورميلار d'inscription des étudiants en dette. donc بعد الضغط على هذا الرابط سوف تفتح لنا صفحة ويب أخرى. هنا étudiants en dette semestre 2. cliquez. Merci de nous indiquer minutieusement vos choix de section et groupe qui s'arrangent concernant vos dettes. ما يخفاش عليكم أنه حنا خلينا الحرية المطلقة والحرية التامة للطالب من أجل اختيار الأفواج والمجموعات اللي يقدر يدرس فيها. هذا بشرط أنه تلك الأفواج التي سوف تختار لا يكون هناك تزامن في الحصص بينها وبين المستوى اللي يدرس فيه الطالب. مثلا الطالب يدرس في السنة الثانية ما يختارش فوج اللي يتزامن مع الدراسة في فوج تاع السنة الثانية. دونك يختار الأفواج اللي يكون هو فيها ليبر من اللي في السنة الثانية. بعد هذا الأمر إن شاء الله
الطالب اللي عندها الحق حتى يأخذ ورقة رسمية من الإدارة. هذيك الورقة تثبت له أنه مسجل في تلك الأفواج. بالنسبة لي في السنة الأولى عندنا 4 مجموعات: مجموعة ألف، مجموعة باء، جيم، دال. استعمال الزمن راهي معلنة على مستوى الكلية، وكذا على مستوى صفحة الويب تاع الجامعة. الوثائق هذو اللي غادي نعطوهم نسموها البون داكسي. سوف نقوم بإعلان الطلبة. علمكم بلي بوتيتر نديرو يومين لاستقبال الطلبة، مثلا يوم الاثنين ويوم الخميس. الطالب اللي ودع الطلب تاعه هذا الطالب ودعاه قبل يوم الاثنين، بطبيعة الحال غادي يدي لو بون تاعه يوم الاثنين. الطالب اللي أدى هذا الطلب يوم الاثنين أو الثلاثاء أو الأربعاء سوف يأخذ لو بون يوم الخميس، وهكذا. ولا ننسى أنه آخر أجل بالنسبة لطلب الديون هو 31 جانفي 2019. 31 جانفي 2019 بطريقة سهلة. أول حاجة يلزم أن يكون عندك بريد إلكتروني. لماذا البريد الإلكتروني؟ حاجة ان شو اوبليغاتوار. البريد الإلكتروني لأنك بعد ما تكمل هذا الطلب تاعك سوف تصلك نسخة من هذا الطالب في البريد الإلكتروني تاعك لتبقى كحجة عند الطالب. وكان غادي ندير مثال، ندير مثلا بريد إلكتروني. هذا بريد إلكتروني، ندير له نوم مثلا طالب سموه مثلا البرينون. الطالب هذا سموه محمد. المعلومة اليوم vous êtes inscrit en، أنت مسجل في سنة ثانية أو سنة ثالثة. يعني طالب يختار اختيار واحد، ما يقدرش يختارهم باثنين، اختيار واحد. مثلا ندير المثال الأول، أن الطالب مسجل في السنة الثانية. إذا كنت مسجل في السنة الثانية، الصفحة الموالية سوف تقوم بطلب بتحديد واش الميدان، الباركور، فوت باركور. vous êtes en deuxième année sciences de gestion ولا sciences commerciales، sciences financières et comptabilité ولا socio-économique. مثلا حنا نقولوا بلي هذا السيد راه في سيونس كوميرسيال. إذا كان غلط، كان هناك خطأ، يقدر يدير الروتور فالاريال. مثلا نديرو الروتور، نبدل أي معلومة اللي خطأت فيها ولا. مثلا ندير تروازيام اني. إذا بدات السنة الثالثة نديرو سويفون الصفحة الموالية، نطلب منك باش تحدد له تخصصات، ماشي ميدان، تخصص. تروازيام اني جراج مثلا، troisième entrepreneuriat، management، marketing، واش راك. داكوغ. ندير الروتور. دوك أنا الطالب هذا هو طالب السنة الثانية. سويفون، قلنا بلي الطالب يدرس في السنة الثانية علوم تجارية. سويفون، الصفحة الموالية مباشرة سوف تطلب منك أنك تختار المقاييس المعنية بالديون. هنا ندو مثال، هو أن هذا الطالب معني بالديون في المقياس انتروداكسيون ماناجمنت، مدخل إدارة الأعمال، في مقياس ميكرو إيكونومي 2، اقتصاد الاثنين. كونتابيليتي ماش معني مثلا، ستاتيستيك ماش معني، ماتيماتيك ماش معني، لانفورماتيك راه معني بها، لونغ فيفونت ما راهش معني. كيفاش يكون المعلومات هذي؟ ونقول في عندك لا سيكسيون اي لو جروب. اكزومبل، مثلا تقدر تكتب A5 ولا تكتب D8، تكتب B10 B6. شنو معناتها؟ لا لتر عندك لا سيكسيون A، لو جروب سي لو جروب 5. دونك انت حر الاختيار تاعك ولا سيكسيون. كاين هناك حالات وين الطالب يكون قد تحصل على نقطة
أكثر من 10 في السنة الماضية لهذا المقياس. دونك هنا الطالب ما عليه إلا يختار فقط السكسيون، يدير مثلا بي ولا سي ولا دي ولا أ. هكذا حنايا كي يجي المعلومة هذه نعرف بلي الطالب هذا راه محصل بالنسبة للعمل الموجه راه محصل نقطة الماضية. المثال تاع الطالب هذا حنا ندو مثال الطالب هذا راه اختار لا سيكسيون دي الفوج 21. سيكسيون دي الفوج 21. لو كان بغا يختار باغ اكزومبل سيكسيون بي الفوج 13 يكتب سيكسيون بي 13. طيب نمروا للمقياس الثاني ميكرو ايكونومي. الطالب راه معني بالمقياس مثلا إلى أن الطالب هذا تحصل على نقطة أكثر من 10 في السنة الماضية، دونك راه معني بالامتحان نهاية السداسي فقط تاع الميكرو ايكونومي 2. واش غادي يختار؟ لازم يختار سيكسيون، مثلا غادي يختار سيكسيون سي فقط كونتابيليتي. الطالب هذا راه محصل على الموديل تاع كونتابيليتي في السنة الماضية، راه تحصل على 10 في الموديل تاع كونتابيليتي. سي ماتير أكيد اكتسب. دونك هنايا ما غاديش يختار الجروب، واش غادي يدير؟ تروح الملاحظة هذه و écrire non si vous n'êtes pas concerné par ce module. نكتب أنا هنا نكتب non. non معناتها كونتابيليتي جينيرال راني كيما حنا نقولو راني مبلعها. ستاتيستيك 2 راه مبلعها نكتب non مبلعها. ماتيماتيك راه مبلعها non. لانفورماتيك هو مقياس غير مكتسب، ما اكتسب لا الكور وما اكتسبش ما دار علامة أقل من 10 في عمل التطبيقية. دونك هنايا لازم له يختار واش يختار المجموعة. مثلا غادي يدرس هذا مع المجموعة دي في الفوج رقم 23. طيب لونغ فيفونت راهي هو مقياس مكتسب، مثلا شنو غادي يدير؟ مقياس مكتسب. دروا كوميرسيال مقياس مكتسب، هذا كمثال. سوسيولوجي زورغانيزاسيون علم اجتماع المنظمات مقياس غير مكتسب، وبالتالي راه معني باش تدرس. بما ان سوسيولوجي زورغانيزاسيون هو محاضرة فقط، دوك هنايا راك تشوف الملاحظة غادي تختار لا سيكسيون فقط، ما تقدرش تختار الجروب، تختار لا سيكسيون. السيد راه باغي يقرا مثلا مع لا سيكسيون بي يكتب البي فقط. سويفون. دونك هنا رانا تمينا العملية هذه. دونك هنا هذا سي فاكولتاتيف، سي فوز افي ان كومونتير ولا دي رومارك ولا سي بيان. مثلا ملاحظة نكتب أنا شكرا، ولا عندي سؤال ولا عندي أي شيء دوك ندير هاد الملاحظة وكملت. شو لاحظت الملاحظة هذه؟ Une copie de vos réponses sera envoyée par mail à l'adresse indiquée. الادريس اللي عطيتها لها انا في المره الاولى واش غادي يدير لي فيها؟ غادي يرسل لي هاد لي ريبونس، غادي يرسل لي بلي انتروداكسيون مالا، يرسل لي الاسم تاعي اللقب بلي انا مسجل في السنه الثانيه علوم تجاريه هادشي اللي درته، كيما سجلتها غادي يبعث لي واش درت. هكذا ربما واحد يخطأ ولا تكون عندنا بوستي باش يعاود يصحح الخطأ تاعه. انفوي. دونك هنايا هذه في بعض الحالات تجينا هذا الصور دونك علاش هذا لي جوجل فورم هذا يدير هذا لي ميزور دو سيكوريتي بور فوار سي كالكان سي ان اتر معناتها شخص هو لا يقوم بادخال هذه المعلومات ولا روبو. هنايا lorsque vous avez هو اش قال هنايا؟ قال لك سيليكسيوني تو لي زيماج مونطرون لي فواتير، اي ايماج فيها فواتير نختار هذيك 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 هذيك.
هنا على سبيل درت خطأ في اختيار هاد لوزيماجمون. دونك هو يعاود يسألك هنايا حنا ريوسي بهاد لوبيراسيون، قالك فوتر ريبونس ا ايتي انجستري، وهكذا قد أنهيت عزيزي الطالب عملية التسجيل تاعك بالنسبة للمقاييس المكتسبة، المقاييس الغير مكتسبة، واللي معني فيها نتايا ب دو. دونك أنا ما بقالك إلا تنتظر الإشعار من الإدارة أن الوثيقة الرسمية اللي تسمح لك بمزاولة هذه الدروس مع هذه الأفواج اللي أنت اختاريتها راهي على مستوى الإدارة. تروح يوم الاثنين أو يوم الخميس من أجل سحب هذا إذا نشكركم شكرا على المتابعة. شكرا.